السلام عليكم يا تاني. اليوم عندنا في درس العلوم الصوت وخصائصه. رح نكمل الدرس صوت وخصائصه. أخذنا الجزء الأول في المرة الماضية وهو يا تاني كيف ينشأ الصوت، وحكينا يا تاني إنه الصوت ينشأ عن حركة الجسم ذهابا وإيابا. طلع حركة الجسم، حركت المسطرة ذهابا وإيابا. طبعا ماذا تدعى هذه الحركة؟ تدعى هذه الحركة الاهتزاز، تدعى الاهتزاز. وتعرفنا يا تاني إنه في الآلات الموسيقية طلع عند تحريك وتر مشدود في الآلة الموسيقية يا تاني ينتج عنها صوتا. طلع حركة الوتر، هاي الحركة يا تاني تسمى اهتزاز. عندما يهتز هذا الوتر يصدر صوتا طبعا ينتقل في الهواء إلى أين؟ إلى الأذن. عند الأذن يا تاني عندما يصل هذا الاهتزاز يهتز غشاء الطبلة. يوجد في الأذن جزء يسمى الطبلة، يهتز غشاء الطبلة فينقل الصوت المسموع إلى الدماغ، ونستطيع أن نميز هذه الأصوات يا تاني. إذن يصدر الصوت نتيجة اهتزاز الهواء. نسمع الصوت نتيجة اهتزاز غشاء طبلة الأذن يا تاني، طبلة الأذن. إذن كيف ينشأ الصوت في آلة الطبول أو الآلات الموسيقية؟ عن طريق حركة الوتر المشدود، أيوة، واهتزازه. الحركة طبعا حركة الوتر هي اهتزازه يا تاني. كيف ينشأ الصوت عند الإنسان؟ ينشأ الصوت عن اهتزاز الأحبال الصوتية. عندنا حبلين صوتيين في منطقة الحنجرة يا تاني، ينشأ عنهم عندما يهتزوا ينشأ عنهم الصوت طبعا. الآن يا تاني بدنا نتعرف عن ما هي خصائص الصوت. طبعا تختلف الأصوات يا تاني باختلاف مصدرها. ماذا نعني بمصدرها؟ مصدرها يعني من أين جاءت أو من أين هذه الأصوات صدرت. مثلا هذه الآلة يصدر عنها صوت، نعرف أنها من آلة موسيقية صدر عنها صوت، فنميز أنه من آلة موسيقية. طلع عندنا الأصوات تدلنا على الأشياء. يعني إذا سمعت أنت صوت الأذان تعرف أنه من المسجد وأنه صوت الأذان. إذا سمعت صوت المنبه تعرف أنه من المنبه، وأيضا أنه من الساعة. فمثلا أستطيع أن أميز الأصوات المرتفعة هي العالية. الأصوات المرتفعة العالية التي تنتج عن اهتزازات كبيرة. عندما تكون الاهتزازات كبيرة يا تاني يصدر صوتا عاليا مرتفعا. وعندما تنتج الأصوات عن اهتزازات صغيرة تكون الأصوات منخفضة. طلع عندي هون يحدث ماء النهر صوتا منخفضا. لماذا؟ لأنه ينتج عن اهتزازات منخفضة. يحدث ماء الشلال صوتا مرتفعا. لماذا؟ لأنه يصدر أو ينتج عن اهتزازات كبيرة بالشلال. ويا تاني أصوات النهر، صوت النهر وصوت الشلال موجود في المنصة. افتح درس العلوم في المنصة سوف تسمع صوت النهر وصوت الشلال. إذا يا تاني الصوت الذي يصدر عن اهتزازات كبيرة هو صوت مرتفع، والصوت الذي يصدر عن اهتزازات صغيرة هو صوت منخفض. مثل صوت النهر من الأصوات المنخفضة، وصوت الشلال من الأصوات المرتفعة. إذا خصائص الصوت اللي هي الأصوات المرتفعة والأصوات المنخفضة. الأصوات المرتفعة اهتزازات كبيرة، والأصوات المنخفضة اهتزازات صغيرة. هيك احفظها. الأصوات المرتفعة اهتزازات كبيرة مثالها الشلال، والأصوات المنخفضة اهتزازات صغيرة ومثال عليها النهر. خلينا نكتبها هون. الأصوات المرتفعة اهتزازات كبيرة
مثالها هو الشلال، مياه الشلال. الأصوات المنخفضة اهتزازات صغيرة، مثالها مياه النهر، مياه النهر. كمان يا تاني عندنا بعض الأصوات، الأصوات الرفيعة والأصوات الغليظة، الأصوات الرفيعة والأصوات الغليظة. طلع عندي صوت القطة صوتها رفيع، صوتها رفيع. صوت الكلب، صوت الحيوان اللي هو الكلب صوت غليظ، صوته غليظ، صوت غليظ. إذا من الأصوات الرفيعة الصوت الرفيع اللي هو صوت القطة، صوت القطة. وعندنا من الأصوات الغليظة مثالها صوت الكلب، صوت الكلب يا تاني. أيضا هذه الأصوات موجودة في المنصة، موجودة في المنصة حتى نسمع الأصوات، نسمع الأصوات. طلع عندي يا تاني إذا عندنا هناك أصوات رفيعة، أصوات رفيعة مثالها القطة. وعندنا هون أصوات غليظة مثالها الكلب، مثالها الكلب. البقرة من الأصوات كمان الغليظة يا تاني. العصفور من الأصوات الرفيعة، إن العصفور. عندنا هون البقرة مثالها كمان يا تاني. طلع عندنا شو عاملين؟ أكتب قائمة بمصادر الصوت وأصنفها إلى أصوات رفيعة وأصوات غليظة. عندنا مجموعة من الأصوات. طلع عندي أنا رح أكتب مصادر الأصوات اللي هي السيارات، بعدين المرأة، عندنا الرجل، عندنا كمان آلة الحفر، آلة الحفر. وعندنا كمان صوت بكاء الطفل، صوت بكاء الطفل. رح يكون عندنا هذا واجب يا تاني لحتى تصنف لي هذه الأصوات إلى أصوات غليظة وأصوات رفيعة، رفيعة. رح يكون عندنا واجب، رح أصوره يا تاني. طلع عنا هون بعض الأصوات المرتفعة اللي هي العالية ذات الاهتزازات الكبيرة يزعجني سماعها وتضر بصحة أذني. منها أصوات آلات حفر الشارع. بتعرف أصوات آلات الحفر وإنت ببيتك ومسكر الشبابيك والأبواب لكن صوتها موجود في البيت، وهاي من الأصوات التي تزعج، وعندما تكون قريب منها تؤذي أذنك. فلذلك يرتدي الذين يعملون في آلات الحفر أو في المطارات، تطلع هون في المطارات لأنه الأصوات عالية يستخدمون واقيات الأذن، يستخدمون واقيات الأذن اللي هي عبارة عن زي سماعات أو واقيات تحفظ الأذن من الأصوات المزعجة، من الأصوات المزعجة. طلع لماذا يضع الرجل واقيات على أذنيه؟ حتى يحافظ على سلامة أذنيه من الأصوات المرتفعة، من الأصوات المرتفعة. طلع عنا الطائرات من الأصوات المرتفعة، الجرافات من الأصوات المرتفعة كمان. عندنا أحيانا صوت المذياع أو التلفاز العالي جدا يؤذي بالأذن، كمان يؤذي بالأذن يا تاني. بهيك يكون تعرفنا على خصائص الصوت يا تاني اللي هي الأصوات المرتفعة والأصوات المنخفضة والأصوات الرفيعة والأصوات الغليظة والأصوات الغليظة يا تاني. بيكون عندنا واجب حل الأسئلة، واجب حل الأسئلة يا تاني. وهيك أنهينا الدرس.